السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. هذا الفيديو ديال اليوم بغيت نتشارك معكم العروض اللي دايرينها مرجان. ها نتوما البنات عندهم هاد العروض الى غاية 11 فبراير. ها نتوما البنات العروض ديالهم كيف ما عارفين. ها نتوما انا نتشارك معكم تشوفوا شنو العروض اللي دايرينها، شنو زعما شنو داكشي اللي دايرينها. نتوما بالاثمنه ديالها، كل حاجة بالثمن ديالو. ها نتوما البنات، يعني كيف ما كنقول لكم انا كنبغي نتشارك معكم كلشي، لان كنعرف كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيكونش عندهم هكا استطاعه انهم يمشيو للمرجان ويشوفوا العروض. وحتى هاد القضية هكا ديال هاد الكتيب اللي كيكون فيه العروض كيسهل علينا بزاف د الحوايج، لان بعض الخطرات تنكونوا باغيين شي حاجة كيكون ما عندناش الوقت ولا كنشوفوها كتعجبنا كنمشيو لها نيشان. هانتوما البنات شوفوا العروض ديالهم، وإلا عجبتكم بحال هاد القضية كيف ما كنقول لكم ديما قولوها لي نبقى نتشاركها معكم دائما، لحقاش بعض الخطرات فاش تنمشيو للمرجان بصح كيدينا الوقت بزاف، كنبقاو نقلبوا هنا نقلبوا هنا، وحنا كنكونوا باغيين واحد الحاجة اللي معينة واللي زعما محددة نمشيو لها نيشان. اللهم هكا كنكونوا ملي كنشوفوا هاد الكتيب هذا كنمشيو لها يعني مقصدين، كنكونوا عارفين ديك الحاجة بشحال والثمن بشحال، يعني كنمشيو لها نيشان. انتم البنات انا كنحاول اني نوريكم يعني العروض، وكنحاول اني نوريكم حتى الاثمنه ديالها باش هكا يبان لكم كل حاجة بالثمن ديالها. يعني هكا كنقول واقيلا احسن كيكون حتى الواحد بحال دابا ملي كيشوف شي حاجة ولا صافي كيديرها في راسو، كيعرف بان راه ديك الحاجة كاينه حتى التاريخ فوقاش وها فوقاش غادي تسالى، يعني كيعرف الوقت بان راه باقي له فوقاش الوقت غادي تسالى، يعني كيعرف كلشي وكيعرف الثمن، كيكون غادي وعارف شنو باغي يشري، شنو كاين، شنو موجود، واش داكشي اللي بغاة، يعني راه ما غاديش يضيع الوقت. لان شحال من الناس اللي كيمشيو للمرجان كيحسوا براسهم بحال اللي كيضيعوا الوقت، لان كيبقاو يقلبوا وهما ما عارفينش مثلا شنو باغيين ولا داكشي اللي باغيين واش غيلقاوه ولا ما يلقاوش. هانتوما البنات شوفوا ملي كنشوف شي حاجة اللي كتكون زوينة ولا هذا يعني اولا عرض زوين بمعنى اصح، يعني كنحاول اني نركز لكم عليها. هانتوما البنات مع الاثمنه ديالها، كل حاجة هانتوما البنات بالثمن ديالو. هانتوما البنات يعني راه مرجان ديما كدير عروض جداد وديما تيكونوا عروض، كدير شي حاجات الصراحة زوينين بعض الخطرات. داكشي علاش كنقول زعما بحال هاد الكتيب هذا من يعني مزيان ان الواحد يشوفو مرة مرة، واللي ما عندوش مثلا وما مشاش للمرجان ولا شي حاجة انا كنجيب لكم حتى لبين يديكم. هانتوما البنات يعني كتشوفوه، هانتوما شوفوا البنات راكم كيديروا عروض، كيديروا تخفيضات، كيديروا بزاف ديال الحوايج. هانتوما كيف قلت لكم انا كنحاول ما امكن اني نوريكم كلشي ونوريكم الاثمنه. وإلا بغيتو بحال هكا كنوريكم الاثمنه، ولا بغيتو نبقى نقولها لكم كل حاجة مثلا بالثمن ديالها ولا اللي عجبكم. انا كنقول هكا تشوفوا الحاجة وتشوفوا الثمن ديالها احسن، وانا كنهضر كنقول لكم زعما الا اللي كاين ولا شي حاجة. انتما البنات هانتوما هما العروض ديالهم وبالاثمنه. هانتوما البنات شوفوا شنو دايرين. ولا كاع الا بغيتو مثلا حتى شي مرة نمشي لكم المرجان مثلا نصور من المرجان، خليوها لي في التعليقات اسفل الفيديو، قولوا لي واش كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات، قولوا لي واش تبغيو بحال هكا يعني هي بحال هكا هاد الكتيب هذا هكايا، ولا زعما الواحد يمشي هكا معاكم يعني المرجان ويوريكم شنو كاين في المرجان. ولكن الغالبية داكشي اللي كيكون اولا ديك العروض اللي كيكونوا دايرين راه هي اللي كتكون في هاد الكتيب هذا. داكشي علاش انا كنقول زعما الكتيب هكا احسن، لان كيبين لنا كل حاجة اللي باغيينها. انتم البنات وراه كل حاجة هنا كيف كنقول لكم بالثمن ديالها، كنديرها لكم باش تكون بالثمن ديالها باش تعرفوها بالثمن، لان بطبيعة الحال الحاجة خاصها تكون يعني بالثمن. الثمن هو كلشي، الاثمنه زعما هي اللي كنكونوا عارفينها، كنكونوا عارفين ديك الحاجة واش تستاهل ان حنا ناخذوها ولا لا، واش نمشيو نجيبوها ولا لا. هانتوما البنات هما العروض ديالهم كيف ما قلت لكم، يعني هذا الشهر هذا ديال شهر 2. مبغيتش تهز لي هاد الورقة. هانتوما البنات. هي كل حاجة بالثمن ديالها، كل حاجة بالعروض اللي دايرين فيها، يعني الحوايج اللي دايرين لهم التخفيضات كنوريكم كلشي. هانتوما البنات بحال هذا كان 49 درهم. هانتوما عفوا، بحال هذا كان 65 درهم، ردوه 49 درهم. هانتوما البنات، يعني راه كاينين شي حويجات اللي زوينين او كاينين شي عروض زعما اللي دايرينهم زوينين، وكل واحد تيشوف بطبيعة الحال شنو الحاجة اللي هو باغي، اللي محتاجها. قلت لكم البنات لان كل واحد فينا كيختلف الاحتياجات ديالو من واحد لواحد، لان اللي نبغي انا ممكن ما يبغيش واحد اخر، واللي يبغي واحد اخر ما نبغيش انا، بحال هكا. هانتوما البنات، نتوما انا كنوريكم كاع داكشي اللي دايرين. هانتوما شوفوا، كاع العروض اللي كاينين هما كاينين هنايا، ما تعذبوا ما والو. الا عجبتكم شي حاجة تمشيو لها نيشان وتاخذوها. هما الحويجات اللي كيبغي هكايا الحوايج ياخذهم من مرجان ولا شي حاجة. هو كلشي بالاثمنه ديالو، يعني بشحال كلشي، يعني كيف ما كنقول لكم بحال هكا اللي عجباتو شي حاجة ولا راه كيعرف الثمن، كيعرف يعني بشحال، واش غادي تناسبو واش ما مناسبهش، واش الثمن مناسب ليه، واش زعما ديك الحاجة تستحق ولا لا، وكيمشي ياخدها. شوفوا البنات هانتوما، بما انه رمضان اللي يدخلوا علينا بالصحة والعافية قرب، ما بقى والو، داكشي ديال الكوزينة اللي نحتاجوها. الفران ديال الضو اللي باغيهم هما بالاثمنه ديالهم، راه كل حاجة والثمن ديالها، كل حاجة وبشحال. نتوما البنات نتوما هادشي اللي كاين عندهم. وحتى اللي خدا شي حاجة مثلا عجباتو اولا ما عجباتوش، كنتمنى انه يتشارك معنا يعني يتشارك معنا ويقول لنا الحوايج اللي عجبوه من مرجان وشنو جاه زوين، يعني في هاد العروض اللي دايرين دابا نتاع هاد الشهر هذا، يتشارك معنا باش حنايا نعرفوا. يعني كيف ما انا كنتشارك معكم كلشي، كنبغيكم حتى نتوما تشاركوا معنا وتقولوا لنا يعني الحويجات اللي عجبوكم وشنو اللي عجبكم وشنو جاكم الاثمنه اللي جاوكم مناسبين واللي جاكم زوينين. كنتمنى انكم تشاركوا معنا في حتى نتوما هاد الامور هذه. خليونا التعليقات ديالكم يعني في اسفل الفيديو. هانتوما البنات هاد التلفازات بالنسبة اللي باغي يشري التلفازه، هانتوما الاثمنه ديالها، ها هما يعني الحوايج اللي داروا لهم تخفيضات. هانتوما بحال هادي ها هي. هانتوما البنات هادي ها هي داروا لها تخفيضات. راه كاينين عروض زوينين. هانتوما البنات راه كلشي كاين هنايا، يعني كاين الحاجة اللي بثمن غالي وكاين الحوايج اللي بثمن رخاص، كل واحد تيمشي على حسب الاستطاعة ديالو وعلى حسب شنو باغي. صافي هكا سالينا، ما بقى والو عاد. صافي هكا البنات هانتوما الفيديو، انا يعني تشاركت معكم في هذا الفيديو هذا، هذا الكتيب ديال مرجان كاع داكشي اللي فيه تشاركتو معكم وتقاسمتو معكم، باش اللي عجباتو شي حاجة وبغى ياخذها يكون عارف حتى الاثمنه ويكون عارف يعني فين غادي، يعني بلا ما يضيع كيف ما قلت لكم الوقت في مرجان ويبقى يضيع الوقت هنا وهنا، كيمشي مقصد ديك الحاجة اللي بغاها. هكا البنات كيكون الفيديو سهل. الى عجبكم الفيديو وعجبكم المحتوى بطبيعة الحال، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة. اللي كان هذه اول مرة يشاهد القناة، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو هذا بارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم اللي عارفين هكا باغيين يتقطعوا من مرجان، باش هكا نتوما تسهلوا عليهم القضية وياخذوا داكشي اللي بغاو. هكا كيكون الفيديو سهل. الى الفيديو القادم، بسلامه.